شيء؟ عرفتي شيء عن ستيفاني؟ شو؟ في شيء سمر؟ مصيبة. ستيفاني من الصبح خطها مسكر. كانوا الدرك هون وكانوا بدهم يحكوا معك. دور بسلامتك ست هدى. وراها المرأة قصة غامضة. بس لو حدا بياخدني وبيريحني من هالوجع يلي ما رح يخلص. نحن ضروري نحكي. مين هي؟ معقول بعد كل هالتضحية إنه تخلص قصتنا هيك؟ وشو جاي تعمل؟ سامحني لأنه ما قلت لك على السر يلي خبيته عنك كل هالعمر. حادث قلب من الاثنين للأربعاء 9:30 المساء على ال MTV.